السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا اننا في هذا اللايف هذا اننا نخدموا واحد الاكزام بالنسبه للناس ديال اناليز 2. الوغ دونك غادي نبداو بواحد 5 دقائق على ما يتجمعوا الناس في هذا اللايف هذا. حاولوا انتم تبارطاجيو بالنسبه للناس اللي كيتفرجوا فينا، يحاولوا الطلبه يحاولوا انهم يبارطاجيو معنا هاد اللايف هذا، يبارطاجيو في لي جروب اكسيتيرا، باش الا كان واحد التفاعل كبير نحاولوا ان كل نهار نديروا لي لايف بالنسبه لي موديلات ديال اس 2 و اس 4 ان شاء الله كاملين. الوغ دابا غادي نبداو ان شاء الله في اناليز 2. غنبداو بواحد الاكزام بسيط دونك في متناول جميع الطلبه. من بعد ان شاء الله نشوفوا لي زيكزام اللي غادي يكونوا صعاب شويه اكسيتيرا. الوغ نتسناو واحد 5 دقائق على ما يتجمعوا الطلبه. الا حاولوا انكم نتوما بارطاجيو في لي جروب باش الا كان التفاعل نحاولوا اننا يوميا نديروا لي لايف فيما يخص تصحيح لي زيكزام. الوغ بالنسبه لهاد ليكزام هذا ديال اناليز 2 غادي يكون فيه 3 لي زيكزيرسيس. كاين ليكزيرسيس الاول يخص الانتيغرال، انتيغرال بسيط سامبل عادي. ليكزيرسيس الثاني غادي يكون مختص بالايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر، والاكزيرسيس الثاني غادي يكون مختص في ايكواسيون ديفيرونسيال بالنسبه لا دوزيام اوردر. الوغ ولكن لي كونفيسيون كونستانت هنا في ليكزيرسيس 3 كونفيسيون كما كتشوفوا انهم كونستانت. علاش درنا كونفيسيون كونستانت؟ لانه كاينين بعض لي فاكولتي اللي ما كيقراوش لي كونستانت فاريابل. صافي يا ودي عفوا لي كونفيسيون كيكونوا فاريابل ما كيقراوش بالنسبه لا دوزيام ايكواسيون ديفيرونسيال. داكشي بالنسبه لسكوند اوردر بالنسبه للايكواسيون ديفيرونسيال. داكشي علاش درنا لو كونفيسيون كونستانت باش اننا نستهدفوا جميع الطلبه. الوغ كاين صحاب الميت كيقراو لو كونفيسيون كونستانت و كيقراو حتى لي كونفيسيون فاريابل، كيكونوا لي كونفيسيون فاريابل سي سامبلومون. الوغ هادشي كامل راه شرحناه بروفيسيونيل اكسيتيرا في لاشين ديالنا. غنخليكم ليان الفوق باش انكم نتوما تحاولوا انكم تدخلوا تبريباريو في لي كور اكسيتيرا. راه درنا شي كورات بروفيسيونيل يعني بالنسبه ليكواسيون ديفيرونسيال وبالنسبه لي زانتيغرال. بالنسبه لي زانتيغرال درنا تقريبا جميع الحالات الممكن، لي ميثود اكسيتيرا اللي كتخدمهم في لي زانتيغرال سامبل. وحتى بالنسبه ليكواسيون ديفيرونسيال بالنسبه للبروميير اوردر راه درنا شحال من ميثود دونك ولا ميم شوز بالنسبه للسيكوند اوردر. الوغ نتسناو واحد شويه على ما يتجمعوا الدراري. الوغ دونك نقولوا واحد 2 مينوت، نتسناو واحد 2 مينوت ونبداو ان شاء الله. الوغ بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، بارطاجيو في لي جروب باش الا كان التفاعل ان شاء الله. الحصه الجايه ان شاء الله نديروا لاجبر ومن بعد نديروا الالكتروستاتيك والالكتروسينيتيك يعني الكتريسيتي اون جينيرال. ومن بعد ان شاء الله نديروا لا شيمي منهم لا ليزون شيميك اي نديروا لا شيمي دو اون سوليسيون ان شاء الله. نمشيو عاوتاني لي موديلات ديال اس 4، نبداو بالاناليز. الوغ بارطاجيو. الوغ نمحيو يلا الدراري نبداو ليكزيرسيس ديالنا. الوغ سي سامبلومون نبداو بلا بروميير اكزيرسيس. اشنو كيقولنا؟ كيقولك عندنا اي ان كتساوي لنا لانتيغرال من 0 1 لي بورن ديالو هما 0 1 ديال اكس اس ان اكسبونسيال ناقص اكس دي دو اكس، حيث ان كينتمي لونسومبل ان. سي تري بيان، تبع معايا. اول كيسيون قال لك كالكولي اي 0 سي سامبلومون يعني فيما شفنا ان غادي نروبلاسيوها باي 0 بزيرو. صافي فيما شفنا ان نروبلاسيوها بزيرو يعني اي 0 اش كيتساوي لنا لانتيغرال ديال 0 1 لي بورن اكس ما غاديش نقيسوها، ان غادي نروبلاسيوها بالصفر اكسبونونسيال ناقص اكس دي دو اكس. سي تري بيان. الوغ كنعرفوا ان اي حاجه اس صفر كتساوي لنا واحد، يعني اكس اس صفر تساوي لنا 1.
سي تري بيان. دونك شحال غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا لانتيغرال ديال اكسبونونسيال ناقص اكس. هذا انتيغرال مباشر. علاش؟ لان اكسبونونسيال ناقص اكس كنعرفوا لا بريميتيف ديالها. شكون هو لا بريميتيف ديال اكسبونونسيال ناقص اكس؟ هو ناقص اكسبونونسيال ناقص اكس. سي سامبلومون. علاش البريميتيف ديالو الا اشتقيناه غادي يعطينا ليكسبونونسيال ناقص اكس. الا اشتقينا هذا هبط هذا الاشتقاق ديالو يعطيك ناقص واحد. ناقص واحد مع الناقص يعني زائد اكسبونونسيال ناقص اكس. دونك ها هو عطانا اكسبونونسيال ناقص اكس. دونك هذا لا بريميتيف ديالو شي سامبلومون. الو كنحطوا البريميتيف اون ديريكتومون يعني ناقص اكسبونونسيال ناقص اكس. كنحطوا لي بورن 1 0 الوغ شي سامبلومون ايغال. الو كنطبقوا لا غولاسيون ديالنا اف دو واحد ناقص اف دو زيرو. اف دو واحد يعني نعوضوا اكس بواحد دونك تعطينا ناقص اكسبونونسيال ناقص واحد ناقص مع الناقص يعني بلوس اكسبونونسيال ناقص صفر صفر. دونك هنايا شنو كتساوي لنا؟ دونك هنايا الناقص كنعرفوا ان اكسبونونسيال ناقص ا الا بغينا نردو ا بوزيتيف دونك اش كنديروا واحد على اكسبونونسيال ا. سي سامبلومون الاشاره كتغير. هنا كتكون بوزيتيف هنا نيجاتيف اون جينيرال حيت كتكون عندنا هنايا اكزومبل موان لانفيني كتولي هنايا بلوس لانفيني يعني اشاره كتغير. سي تري بيان. الوغ هنايا كما شفنا غادي تعطينا ناقص هادي نعوضوها بواحد على او زائد واحد. دونك نبدلو الترتيب نديرو واحد ناقص واحد على او. سي تري بيان. الوغ ها لا بروميير اكزرسيس خدمنا لا بروميير كيسيون عفوا خدمنا. دابا نشوفو لا دوزيام كيسيون. الوغ قالك مونطري كو ان اي ان بلس 1 كتساوي داك الفاريابل. دونك سي سامبلومون داك التعبير اللي عطينا. الوغ حنايا باش نلقاو ان بلس 1 نبداو من اي ان بحال قلتي لي سويت. الوغ شوف معايا. الوغ غنمشيو دابا لا كيسيون نيميرو 2. دونك قلنا انه غادي نبداو من اي ان يعني نشدو هاد ان هذا نحيدوها نروبلاسيوها بلاصه ان بلس 1 يعني فين ما شفنا ان غادي نروبلاسيوها ب ان بلس 1 يعني تعطينا لانتيغرال ديال واحد صفر ديال اكس هاد ان نروبلاسيوها ب ان بلس 1 اكسبونونسيال ناقص اكس دي دو اكس. سي تري بيان. الوغ هنايا غادي نديرو لانتيغرال بار بارتي سي سامبلومون. الوغ دابا في لانتيغرال بار بارتي خاصنا نعرفو شكون اللي غادي نسميوه جي وشكون اللي نسميوه اف بريم. وهادشي شرحناه في الكور. اللي ما شافش الكور يمشي يشوف باش يضبط المسائل ديالو لان كل واحد عنده ميثود ديالو في لانتيغرال بار بارتي كيخدمها باش ما ينساش لو غولاسيون ديال القاعده ديال لانتيغرال بار بارتي. الوغ شوف معايا هادي بولينوم وهادي اكسبونسيال يعني نخدموا جمله ديال البيس باش نعرفوا شكون اللي نسميوه جي. الوغ شكون اللي سابقه بولينوم سابقه ليكسبونسيال في جمله ديال البيس. دونك هذه هي اللي نسميوها جي وهذه نسميوها اف بريم. دونك غنجيو لهنايا. دونك شكون اللي غادي نسميوها جي؟ ها هي جي غادي نسميوها هي اكس ان بلس 1. دونك قدام هذه كنديروا الاشتقاق ديالها يعني جي بريم. شحال كتساوي الاشتقاق ديال هذا؟ دونك الاشتقاق ديال اكس اس ان بلس 1 هي ان بلس 1 كتهبط مزيان فوا اش فوا اكس ان بلس 1 ناقص واحد يعني ان يعني اكس اس ان. سي تري بيان. لا ميم شوز هنايا غادي تكون دونك بقات لنا اف بريم. شكون اللي غادي نسميوها اف بريم؟ دونك داكشي اللي بقى لنا هو ليكسبونونسيال ناقص اكس. هنا عاوتاني ما كنديرش الاشتقاق كنديروا لا بريميتيف. سي كوا سا البريميتيف اكسبونونسيال ناقص اكس؟ هي ناقص اكسبونونسيال ناقص اكس. سي سامبلومون هي ناقص اكسبونونسيال ناقص اكس. سي تري بيان. دابا نديرو هادي في هادي ناقص لانتيغرال ديال هادي في هادي. سي سامبلومون يعني ان اي ان بلس 1 كتساوي لنا هادي في هادي دونك كتساوي لنا اكس ان بلس 1 ياك في دونك عندنا في هادي يعني الناقص نجيبو الناقص هنا اكسبونونسيال ناقص اكس. سي تري بيان. الوغ اش نديرو لي بون 1 0 ناقص لانتيغرال ديال 1 0 ديال اش ديال هادي في هادي يعني ناقص اكسبونونسيال ناقص اكس فاش في ان بلس 1 في الاكس اس ان دي دو اكس. سي تري بيان. حيت الان كلشي مزيان. الوغ غنحسبوا هادي شحال تعطينا. الوغ غنعوضوا اف دو واحد ناقص اف دو زيرو. دونك فيما شفنا اكس غنروبلاسيوها بواحد ماشي ان. اكس راه هو اللي فاريابل ان هنا كيتعتبر كونستونت. الوغ هنايا نعوضوا بواحد واحد اس ان بلس 1 يعني واحد يعني تبقى لنا هنا ناقص اكسبونونسيال ناقص واحد ناقص نعوضو بالصفر اكس نعوضوها بالصفر. دونك الصفر في اي حاجه يعني تعطينا
صفر ناقص. دونك هاد الناقص نخرجوه، الا خرجناش غادي يولي زائد. سي بيان، يعني غادي يولي زائد. دونك هنايا واش كاين شي حاجه هنايا كونستونط اللي نخرجوها من هاد لانتيغرال؟ وي، هي ان بلس 1. ان بلس 1 كتعتبر كونستونط ثابته ماشي فاريابل. شكون اللي فاريابل هنا؟ هو دي دو اكس، يعني اكس هو اللي فاريابل. دونك غنخرجوا ان بلس 1. سي تري بيان. في الانتيغرال ديال واحد صفر ديال اكس، دونك ديال وي اكسبونونسيال ناقص اكس في اكس ان دي دو اكس. اشنو كنلاحظوا ان هذه هي اي ان. هذه هي اي ان سي سامبلومون الترتيب. صافي، هذه راهي الترتيب سي سامبلومون. راه الضرب ما فيهش المشكل، ماشي لي ماتريس هادو باش انه يكون هذه ما كتساويش هذه. سي سامبلومون هذه سي لي فونكسيون، دونك خاصهم يكونوا مساويين. الوغ هنا شوف معايا هذه اي ان، دونك اشنو غتساوي لنا؟ اي ان بلس 1 شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ناقص هذه غنروبلاسيوها بواحد على او، دونك كانت عندنا ناقص واحد ولات عندنا واحد، ياك زائد ان بلس 1 شحال هذه هي اي ان. سي تري بيان. دونك هادشي اللي قالنا البروف. سي بيان، قالك بين ان ان بلس 1 كتساوي هاد القيمه، حنا ديمونطرينا عليها. الوغ نشوفو دابا لا كيسيون 3. سي تري بيان. لا كيسيون 3 قالك اون دودويغ اي 1 اي 2، وغادي نستنتجو حتى لا فالور هاد القيمه هادي شي سامبلومون لانتيغرال ديالها. تبع معايا. الوغ اي 1، الوغ حيت دوك اون دودويغ ماشي تحسبها له، دير له اي 1 هنايا وتعوض له ان بواحد ودير له انتيغرال بار بارتي اكسيتيرا، غادي يشطب لك على كلشي. لا، قال لك اون دودويغ يستنتج، يعني غادي نستنتجو مناش؟ من السؤال الذي سبق وهو ان بلس 1. هنايا بحال اللي سويت سي سامبلومون ان الا عوضناها بصفر غتعطينا اي 1. شوف معايا، عندنا اي ان بلس 1 ياك بعدا. الا عوضنا هاد ان هادي اش كتساوي؟ غنكتبوها هنا، كتساوي لنا ناقص واحد او زائد ان بلس 1 في اي ان. سي تري بيان. الا عوضنا هاد ان هادي بالصفر غتعطينا صفر زائد واحد. صفر زائد واحد شحال؟ واحد. سي تري بيان. باش عوضنا ان هنايا بالصفر، يعني فين ما شفنا ان نعوضوها بالزيرو، يعني غتعطينا زيرو، غتعطينا زيرو. شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ناقص واحد على او. سي تري بيان. زائد واحد في اي زيرو. فين راه اي زيرو؟ ها هي، يعني زائد واحد ناقص واحد على او. سي تري بيان. شحال كتساوي لنا هادي؟ واحد ناقص هادي مع هادي تعطينا جوج او. دونك حنا حسبنا اي 1 لا ميم شوز، غنحسبو اي زيرو بنفس لا ميثود ديالنا. الوغ عندنا هنايا اي ان بلس 1 كتساوي لنا ناقص واحد على او على ان بلس واحد على اي ان. الوغ هنايا حنا بغينا جوج، يعني ان الا ربلاصيناها بواحد، واحد زائد واحد يعطينا جوج، يعني الا ربلاصينا ان بواحد يعطينا واحد زائد واحد شحال غادي يعطينا جوج. يعني فيما شفنا ان نروبلاسيوها ب 1 سي تري بيان. دونك هنايا تعطينا هنايا واش زائد ما تنساش. دونك تعطينا ناقص واحد على او شحال تعطينا هادي زائد هادي، يعني زائد جوج فاش في القيمه ديال اي 1. اي 1 فين راه هي هادي، يعني واحد ناقص جوج على او. سي تري بيان. الوغ غنحسبوها. الوغ غنشرو جوج في واحد يعطينا جوج، جوج في جوج يعطينا 4. سي تري بيان. 4 مع واحد يعني ناقص 5 يعطينا جوج ناقص 5. سي تري بيان. حنا حسبنا اي 2. دابا قالك استنتج لي هاد القيمه هادي الانتيغرال من 0 1 ديال اكس اس ان. شوفوا هادي باينه، شوفوا معايا مزيان، كتبان لكم هاد البارتي تحتانيه. سي تري بيان كتبان. الوغ شوفوا معايا، حنايا قالك حسب لي هاد الانتيغرال هادي، قالك اون دو دوير صافي، يعني استنتج ماشي تجي تحسبها. ناقص 3 اكس هي زائد واحد اكسبونونسيال اكس دي دو اكس. سي سامبلومون. شوف غنحاول ننشرها باش تبان لكم. الا نشرتها تعطينا الانتيغرال ديال واحد زيرو ديال اكس او كاري اكسبونونسيال اكس ناقص الانتيغرال ديال صفر واحد ديال 3 اكس اكسبونونسيال اكس دي دو اكس، دونك دي دو اكس ناقص زائد دونك الانتيغرال ديال واحد صفر ديال اكسبونونسيال اكس دي دو اكس. سي تري بيان. تبع معايا هنايا ما العلاقه ما بين هادي وهاد اي ان؟ سي بيان، عندنا او اكس هنا راه موان اكس، دونك هنايا راه موان اكس، عفوا هنا موان اكس موان اكس موان اكس موان اكس اكسبونونسيال موان اكس. سي تري بيان. الوغ كيما كنشوفوا هاد الانتيغرام هذا فاش كيتغير في ان، هنا ان مروبلاسي ب 2
هنايا مروبلاسي ب 2، يعني شكون هذا؟ هي اي 2. الا حسبنا اي 2 انا روبلاسيو ان ب 2، يعني هذه هي اي 2. ها هي هذه هي اي 2. سي تري بيان. ناقص سي تري بيان. شوف معايا مزيان، هذه باش كتفكرك هذه اي 1. غير 3 ما خاصهاش تكون. الا خرجنا 3 شوف معايا، غنخرجوا 3 هنايا، ها هي 3 هكاك، غيعطينا اكس اكسبونونسيال ناقص اكس. صافي كتبان لكم هنا سي تري بيان. الوغ شوف معايا هنايا، هذه شكون هي؟ ناقص 3 فاش في اي 1 هكاك. دونك هنايا ان عوضناها ب 1 تعطينا اكس اكسبونونسيال ناقص اكس، اكس اكسبونونسيال ناقص اكس. سي تري بيان. زائد هذه باينه فين راه اكس مشات، يعني بحال قلتي كانت عندنا هنايا، نكتبوها مزيان، بحال قلتي هنايا لانتيغرال زيرو ديال اكس أس صفر. اكس أس صفر شحال كتساوي؟ كتساوي واحد. سي تري بيان. دونك يعني هنايا هذه شكون هي؟ هي اي زيرو، هي اي زيرو. سي تري بيان. الوغ حنايا راه حسبنا اي زيرو و اي 1 و اي 2، دونك غادي نرابلاسيوها، غادي نلقاو النتيجه نتاعنا. صافي. الوغ غنجيو لهنايا ونحسبوها حيت ما كفاناش البلاصه. دونك اي زيرو ها هي شحال عطاتنا؟ واحد ناقص واحد على او، هادي اي زيرو. سي بيان. يلا شوف معايا. دونك لانتيغرال ديال واحد زيرو ديال اكس او كاري ناقص 3 اكس زائد واحد اكسبونونسيال اكس كيساوي لنا شحال؟ قلنا كيساوي لنا، كيساوي لنا اي 2 ناقص 3 اي 1 زائد اي زيرو. سي بيان. اي 2 فين راه اي 2 ها هي، هي جوج ناقص 5 على او مزيان، ناقص 3 اي 1. اي 1 فين راه هي هذا 3 في 1 3 ناقص 3 في 1 ناقص 3 ناقص 3 في الناقص يعني تعطيك الزائد. دونك فين راها هذه 3 في جوج يعني 6 او مزيان. الوغ زائد اي زيرو، اي زيرو ها هي يعني زائد واحد ناقص واحد على او. سي تري بيان. نشوفو صحاب الاوات، ها هو او عندك هنا ناقص 5 ناقص واحد يعني ناقص 6 زائد 6 يعني صفر، يعني هذه مع هذه تعطينا ناقص 6 زائد هاد 6 تعطينا صفر. سي تري بيان. عندك جوج واحد يعطينا 3 ناقص 3 صفر، جوج واحد يعطينا 3 ناقص 3 صفر. دونك هذه تساوي لنا زيرو. وحنا استنتجنا اون دودوير، استنتجنا لا فاريابل ديالنا، لانتيغرال ديالنا اللي قالنا. سي تري بيان. الوغ دابا نتطرقوا للاكزرسيس الثاني، نحاول نمحيو هذا الشيء. نتمنى انكم فهمتوا ليكزرسيس الاول، شي سامبلومون بسيط بزاف. دونك نمحيو هذا الشيء. الوغ ليكزرسيس الثاني كيقول لك سوا اكس ابارتيان لي زونسومبل اللي عندنا من واحد يعني كتشوفوا انه اوفر حتى بلوس لانفيني، اي كونسيدرون لو ايكواسيون ديفيرون سويفون سميناها 1. دونك هذه ايكواسيون 1 كتعطينا y بريم زائد واحد على x فوا إلين دو x y بلس واحد على إلين دو x. كما كتشوفوا ان هذه ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر، يعني بروميير اوردر شرحناها بروفيسيونيل في الكور. يعني الا كنتي نتايا ضابط الكور راه تخدم اي ايكواسيون ديفيرونسيال بجميع لي ميثود اللي درناهم، انت كتختار لي ميثود اللي بغيتي. صافي. دونك نكملوا. قال لك اول سؤال résoudre l'équation homogène à ceci de 1. شكون هي ايكواسيون homogène ديال 1؟ وهي اننا كنردوا هذه ايكال 0 اف دو اكس كتولي ايكال 0. يعني لا كيسيون 1 شي سامبلومون بسيط بزاف، يعني غادي نردوا اف دو اكس كتساوي 0. يعني ليكواسيون homogène ديالنا هي شكون؟ هي y بريم زائد واحد على اكس ln دو اكس y كتساوي شحال؟ صفر. هذه هي الايكواسيون سميوها ايكواسيون اوموجين. ها هي سي تري بيان ايكواسيون اوموجين. سي تري بيان او اش اوموجين، ولا كاين اللي كنرمز لها او زيرو. صافي. سي تري بيان. الوغ المهم هو اننا كيفاش نجبدوا هاد ليكواسيون هادي سامبلومون بسيطه. هاد y بريم ردوها الكتابه ديالها الاصليه هي دي دو y على دي دو اكس شي سامبلومون. هذا نجيبوه للطرف الاخر يعطينا ناقص واحد على اكس الين دو اكس y. سي تري بيان. هاد دي دو اكس نجيبوها لهنا و y نجيبوها لهنايا.
ها هي هاد إكريك غنجيبوها لهنايا، حنا جبناها لهنايا، ناقص هاد دي دو إكس غنجيبوها لهنايا، يعني غتعطينا ناقص دي دو إكس إكس لين دو إكس. سي سامبلومون شي حاجة بسيطة بزاف. دونك باش نلقاو حنايا إكريك غادي نديرو لانتيغرال، سي تري بيان، يعني نحسبو البريميتيف ديال هذا ولا بريميتيف نتاع هذا. سي بيان، لا بريميتيف ديال هذا هو لين إكريك، ولكن ما تنساوش لين لو فالور ابسولي ديال إكريك. مزيان، القيمة المطلقة كتساوي لنا صافي واحد على إكريك، سامبلومون الإشارة ديال إكريك راه فاريابل، يعني كيساوي لنا واحد. سي بيان، يعني لانتيغرال ديال واحد على إكريك راه هي كتساوي لنا لانتيغرال واحد هي الإشارة، هي إكريك بريم مزيان على إكريك. صافي البريميتيف ديال اف بريم على اف، لانتيغرال ديال اف بريم على اف اش كيساوي لنا؟ البريميتيف كيساوي الين ديال لو فالور ابسولو ديال اف. هادو قواعد خاص تكون حافظهم ونضبطهم بشي سامبلومون بساط. الوغ نمحيو هادشي. بلوس كونستونط، الكونستونط لي بلوس راه جبناها للطرف الاخر، صافي نجمعوهم في طرف واحد ونسميوها كونستونط اون جينيرال. صافي هاد الناقصه تخرج مزيان، هاد الناقصه تخرج من الانتيغرال، ها هي. الوغ هنايا شنو عندنا؟ عندنا لانتيغرال ديال اش؟ ديال واحد اكس الين دو اكس دي دو اكس. هذا انتيغرال مباشر، علاش؟ لان كنعرفوا ان الين دو اكس الاشتقاق ديالها كيساوي 1 سور اكس. متفق معايا؟ دونك هادي نقدروا نروبلاسيوها باش هاد 1 سور اكس غنروبلاسيوها بالين اكس بريم، يعني غنروبلاسيوها بالين اكس بريم على الين دو اكس. مزيان، اف بريم على اف اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الين ديال الين، دونك هذا البريميتيف كتساوي لنا الين ياك ديال القيمه المطلقه ديال الين ديال هذا الين دو اكس. صافي طبقنا العلاقه كما العاده، اف بريم على اف فان البريميتيف ديالها كيساوي لنا الين اف. اف هنايا كانت هي الين اف، دونك الين اف سي سامبلومون يعني ناقص الين اكس ياك. سي تري بيان، ولكن ما نساوش حاجه بلوس اشنو؟ بلوس واحد لا كونستانت. سي تري بيان، نسميو هادي كونستانت، نسميوها بلوس ك 1 كونستانت ك 1 يعني ك 1. سي بيان. الوغ احنا جبدنا القيمه د إيكغيك، كيفاش نجبدوها؟ ندخلو ليكسبونونسيال. بغينا عندنا الان بغينا حنا إيكغيك، يعني ندخلو هنا الاكسبونونسيال، يعني تعطينا اكسبونونسيال الان ديال القيمه د إيكغيك كتساوي لنا اكسبونونسيال ناقص الان ديال الان دو اكس زائد ك. سي بيان، كنعرفوا ان اكسبونونسيال ا بلس بي كتساوي لنا اكسبونونسيال ا فوق اكسبونونسيال بي. متفق معايا؟ سي تري بيان، يعني هي ا وهي بي نقدروا نشتتوها، يعني هادي نردوها بحال قلتي بلس اكسبونونسيال ك 1. سي تري بيان. هاد ك راه كونستانت، ك 1 اي كونستانت بارتي ان ار. سي تري بيان. الوغ شوف معايا مزيان، دابا شنو غادي نديرو؟ غنحاولوا اننا هادي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا إيكغيك ياك. متفق معايا؟ ليكسبونونسيال كيمشي مع الالين كتبقى لنا إيكغيك كتساوي لنا هنا اكسبونونسيال ناقص هاد ناقص واحد نقدروا نهزوها لهنايا، يعني ناقص واحد تولي اس واحد. خدمنا العلاقه ديال ان الين دو ا كتساوي لنا الين دو ا اس ان. هنا كان عندنا ناقص واحد، هنا هزيناه ولات اس ناقص واحد. سي تري بيان. دونك هادي ليكسبونونسيال تمشي مع الالين، شنو غادي يبقى لنا؟ يبقى لنا الين دو اكس اس ناقص واحد بلس هذا شنو؟ كونستانت، وهذا كونستانت، يعني هذا كامل كونستانت. ك 2 سي كونستانت، سميوه ك 2 سي ان كونستانت. سي تري بيان. الوغ دابا شو معايا؟ هذه شنو كتساوي لنا؟ يعني تولي عندنا إيكغيك كتساوي هذه أس ناقص واحد، يعني نقدروا نقلبوها، يعني تعطينا واحد على الين دو اكس زائد ك 2. احنا جبدنا لا غولاسيون ديالنا صافي. هنايا بلوس، لا هنايا الضرب، هنايا الضرب عفوا، هنايا في. سي تري بيان.
علاش الضرب؟ لان كانت عندنا اكسبونونسيال ا بلس بي كتساوي لنا اكسبونونسيال ا فوا اكسبونونسيال بي. سي تري بيان، سي بيان، ماشي بلس هنايا نو، خاصها تكون الضرب هنايا في. سي بيان مزيان، حيت لاحظنا هاد لو بوين هادي. سي تري بيان. دونك هنايا إيكغيك اللي بغينا اشنو ساوات لنا؟ ساوات لنا كا دو على إلين دو إكس، حيث كا دو أبارتيان أ إر، يعني أنه فاريابل، صافي أنه كونستونت. سي تري بيان. ألوغ نجيبو هنايا عطانا إيكغيك، نكتبو هنايا إيكغيك كيساوي لنا كا دو على إلين دو إكس. سي بيان. ألوغ حيث كا دو إي كونستونت أبارتيان أ إر إطوال، إر نجمع لأن إكسبونونسيال كا أن راه بوزيتيف، إكسبونونسيال معمرو كيساوي نيجاتيف، يعني هاد كا دو مالا كتنتمي لإر إطوال، يعني راه إر إطوال، يعني من الصفر أوفيغ للفوق، ما داخلاش الصفر. صافي. سي تري بيان. ألوغ دابا نشوفو لا كيسيون 2. خدمنا لا كيسيون 1، دابا كيسيون 2 قالك ريزودغ لو إيكواسيون نون هوموجين، يعني هادي نون هوموجين. نون هوموجين. الوغ هنايا تبع معايا باش نخدمو نون هوموجين كنشدو هاد الهوموجين وكنردو هاد الكونستونت هذا كنردوه فاريابل هكاك. يعني الا بغينا نون هوموجين هو إيكغيك الحل ديالو كيساوي لنا الحل ديال هوموجين كا دو، ولكن هاد كا دو ما كيبقاش كونستونت. هنا كان كونستونت، كا دو ابارتيان ا ار ايطوال. صافي كونستونت دابا مابقاش كونستونت، ما غاديش يبقاش كونستونت. ها هو هادشي شرحناه في الكور. صافي في الين دو اكس. سي تري بيان. دابا نجبدو القيمه ديال هاد الفاريابل هذا ونعوضوه. صافي حنا لقينا لو ريزيدغ ديال ليكواسيون نون هوموجين ديالنا. صافي باش اننا نلقاوها شي سامبلومون غادي نشدوها، غادي نروبلاسيوها في ليكواسيون ديالنا. ها إيكغيك غنروبلاسيوها هنا. اشنو خاصنا دابا؟ إيكغيك بريم. باش نجبدو إيكغيك بريم نشتقو هادي. دونك هنايا إيكغيك بريم شحال كتساوي لنا؟ كتساوي الاشتقاق ديال هذا الاشتقاق ديالو راه فاريابل دابا هكاك، يعني كا دو هنشتقوه كا دو إكس بريم فاش في هذا في إلين دو إكس كنطبقوا القواعد ديالنا ناقص كا دو ما نقيسوهاش كا دو دو إكس فاش في الاشتقاق ديال إلين دو إكس، يعني في واحد على إكس مزيان مقسومه على إلين دو إكس أو كاري، إلين دو إكس أس 2، يعني إيكغيك بريم شحال كتساوي؟ نحاولوا نفرقوها، يعني تعطينا كا دو إكس بريم ياك إلين تمشي مع إلين تبقى لنا لتحت غير إلين دو إكس ياك ناقص كا دو مع هذا، دونك تعطينا كا دو إكس على هاد إكس تضرب مع هادي، يعني إلين دو إكس أو كاري. سي تري بيان. الوغ حنا لقينا إيكغيك بريم. سي بيان. دونك دابا نشدو هادشي نروبلاسيوه في ليكواسيون 1. سي تري بيان. دونك نشدو عندنا إيكغيك بريم زائد واحد على إكس بلس عفوا عندنا إيكغيك بريم زائد واحد على إكس إلين دو إكس ياك في إيكغيك كيساوي لنا واحد إلين دو إكس. سي تري بيان. ألوغ إيكغيك دو بريم ها هي غنروبلاسيوها هنايا، يعني تعطينا كا دو إكس بريم على إلين دو إكس ناقص كا دو إكس إلين دو إكس أو كاري. سي تري بيان. زائد واحد على إكس إلين دو إكس فاش في إيكغيك، في راه إيكغيك ها هي، يعني في هذا، يعني نضربوها في إكس أو كاري دو إكس ياك في إلين دو إكس، يعني في إلين دو إكس يعني أو كاري تولي هادي أو كاري. سي تري بيان. دونك حنا روبلاسينا هادي بهادي، دونك كتساوي لنا اش؟ ما نساوهاش، كتساوي لنا واحد على إلين دو إكس ياك بعدا واحد على إلين دو إكس. سي تري بيان. دابا شنو كنلاحظوا؟ هادي غتمشي مع هادي، هادي غتمشي مع هادي، غتبقى لنا كا دو إكس بريم إلين دو إكس كتساوي لنا 1 سور إلين دو إكس. سي بيان. حنا بغينا الكونستونت نجبدو القيمه ديالو، يعني هذا نجيبوه لهنا، يعني هذا نجيبوه لهنا تولي إلين دو إكس. إلين دو إكس على إلين دو إكس يعني إيكال 1. سي تري بيان. هاكاك هذه هي كا دو. سي تري بيان. الوغ دابا شوف معايا، حنايا اش بغينا ماشي بريم، بغينا كادو، يعني اش نديرو لا بريميتيف ديال هادو، يعني ان كادو
اللي كنقلبوا عليها شنو كتساوي لنا؟ البريميتيف ديال واحد هو اكس، ولكن ما تنساليش واحد بلس واحد لا كونستانت لان مهمه بزاف. صافي غنسميو هاد لا كونستانت سي، كونستانت سي افيك، هي افيك سي ابارتيان ا ار. سي تري بيان. اشنو غادي نجيو نروبلاسيو هادي بلاصه هنايا. دونك هنا كنقلبوا حنا على ايغريك ايغال اكس بلس سي على ln de x. C'est très bien. Avec C appartient à R. Donc حنايا خدمنا لا كيسيون الثاني. صافي شي سامبلومون شي بسيط بزاف. الوغ دابا نشوفوا لا كيسيون 3. مزيان. لا كيسيون 3 شنو قالك؟ قالك تروفي لا سوليسيون دو ايكواسيون 1. يعني غادي نشوفوا لا جبناها هي، ولكن فيريفي كتفيريفي لنا هذه، كتفيريفي لنا ان ايكغيك جوج كتساوي لنا واحد. هنا المقصود هو ان نجبدوا لا كونستانت ديالنا شي سامبلومون بسيطه. حنايا عندنا هذه هي السوليسيون ديالنا، نبقاو شاجلينو هنايا ونجيو لهنايا. شوف معايا مزيان اشنو عندنا. عندنا اشنو عاطينا هنايا؟ فين راه تما فين راه السؤال؟ عاطينا ايكغيك جوج كتساوي صفر. يعني نعوضو هنا ايكغيك جوج، ها هي ايكغيك جوج كتساوي، يعني فين ما شفنا اكس نعوضوها بجوج، كتساوي لنا جوج زائد كونستانت الين دو جوج. اشنو كتساوي لنا ايكغيك دو جوج؟ اشنو عاطينا؟ كتساوي لنا واحد، كتساوي لنا واحد. دونك دابا نقدروا نجبدوا سي. صافي دونك غير من هاد ليكواسيون هادي نجبدوا لا كونستانت ديالنا. دونك هنا جوج زائد سي كتساوي لنا هاد الين جوج نضربوها في هنا تعطينا الين جوج، يعني سي كتساوي لنا الين دو جوج ناقص جوج. يعني الحل ديالنا غادي يكون على شكل ايكغيك كيساوي لنا ايكغيك دو اكس. صافي كيساوي لنا اكس بلس اش بلس سي. سي هي هادي الين دو جوج ناقص جوج الين دو اكس. دونك هذا هو لا كيسيون 3. الوغ كيما كتشوفوا عندنا كيسيون 3 شي سامبلومون بسيطه بزاف. الوغ نمحيو هادشي ونمشيو لا كيسيون 3. سي بيان. L'exercice 3 كيقول لنا soit l'équation différentielle de second ordre. دابا نشوفوا لا second ordre، دابا شفنا premier ordre، دابا نشوفوا second ordre suivant. سميها équation 2. C'est très bien. y second ناقص جوج y بريم زائد y كتساوي لنا 6x plus 2 fois l'exponentielle x. C'est très bien. La question الاول قالك résoudre l'équation homogène. حيت كنقولوا l'équation homogène هنايا وهي عندنا f de x كتساوي لنا 0، يعني هاد القيمه تساوي لنا 0. يعني نجبدوا لا سوليسيون ديال l'équation homogène y second ناقص جوج y بريم زائد y كيساوي لنا 0. سي تري بيان. الوغ اول حاجه خاصنا نجبدوا ليكواسيون كاركتيريستيك ديال هادي، اما تحطها له ديريكت اما ديمونطريها له اللي بغيتي. هادشي راه شرحناه في الكل. حنايا هنايا نحاولوا نحطوها ديريكت. صافي دونك لو ايكواسيون كاركتيريستيك. مزيان. الوغ اشنو كتقول لنا ايكواسيون كاركتيريستيك دو ايكواسيون هوموجين؟ نسميوها او اش ولا او زيرو بحال. صافي الوغ كتقول لك انه هنايا ما عندنا والو، يعني غتكون عندنا ار او كاري ناقص جوج في ار زائد شحال عندنا هنا؟ واحد. سي تري بيان. شنو كتساوي لنا هادي؟ صفر. دونك هذه هي الايكواسيون كاركتيريستيك. تقدر ديمونطريها له باستخدام لا سوليسيون، تعوضوا هنا وتلقى هاد الايكواسيون كاركتيريستيك او مباشره. هادشي شرحناه بروفيسيونيل في الكور، يعني الناس اللي ما شافوش الكور يمشيو يشوفوه، نخليكم اللين في الفوق ديال الفيديو. صافي الو نكملوا. دونك اول حاجه باش جبدوا هاد لا سوليسيون هادي من الدرجه الثانيه، دونك غنحسبوا دلتا كتساوي لنا بي اس 2 ناقص 4 اس. سي تري بيان. الوغ هنايا نسجلوا عندنا ا كتساوي لنا واحد، هي اللي كتكون مضروبه في الاو كاري، بي وهي كتكون مضروبه في عادي في ار يعني ناقص جوج، و سي هي 1. سي تري بيان. دونك بي وهي ناقص جوج في او كاري يعني 4 ناقص 4 في ا يعني واحد وفي سي يعني واحد. دونك كتعطيك صفر.
الى عطاتنا ديال تاع صفر يعني عندنا حل واحد صافي اونيك، يعني واحد السوليسيون اونيك. ار اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ناقص بي على جوج ا. سي تري بيان. ناقص بي وهي الناقص مع الناقص يعني جوج على جوج في واحد. مزيان، جوج مع جوج مشات يعني بقات لنا ان. يعني لا سوليسيون ديالنا هي ان. دونك لا سوليسيون على كي كتكتب دونك نكتبو هنايا دونك la solution générale de H de l'équation homogène est la constante كتساوي لنا y سميوها H de x ولا y0 بحال بحال ديال S1 وهو constante plus S2 في x اكسبونونسيال. شكون هو لا سوليسيون؟ هو واحد، يعني واحد في x يعني x. سي تري بيان، هو لا سوليسيون ديالنا. دونك هادشي قلنا انه خاصو يكون مضبوط صافي. سي تري بيان. الا كان عندنا جوج حلول راه كتكون كتابه اخرى، كان عندنا حلول كومبلكس كتكون كتابه اخرى اكسيتيرا صافي. هادشي شرحناه في الكور. الوغ دابا حنا لقينا لا بروميير كيستيون دونك الحل ديال الايكواسيون هوموجين. الوغ نمحيو هادي ونقيدوها هنايا، نقدروا نحتاجوها يعني y h de x كتساوي لنا c1 plus c2 في x اكسبونونسيال x. سي تري بيان. الوغ نمحيو هذا ونكملو. السؤال الثاني اش كيقولك؟ السؤال قالك ديتيرميني لا كونستانت الفا و بيتا بور كو y p كتساوي لنا هاد القيمه هادي سوا اون سوليسيون بارتيكوليير دو دو. مزيان، يعني هادي سوليسيون بارتيكوليير. مزيان، عطيها لنا. هادي جبتو الفا و بيتا، كنعرفو ان سوليسيون بارتيكوليير كنطبقوها هي واحد السوليسيون فاش بالنسبه لايكواسيون 2 صافي. يعني اش ها هي عندنا عاطينا لا سوليسيون بارتيكوليير. السؤال الثاني سوليسيون بارتيكوليير y بي دو اكس كتساوي لنا الفا في اكس اس 3 زائد بيتا في اكس او كاري اكسبونونسيال اكس. هاكاك غادي نشدوها، غادي نروبلاسيوها هنا. ها ايكغيك ها هي غنروبلاسيوها هنا. ايكغيك بريم غنحسبوا الاشتقاق، خاصنا ايكغيك بريم وخاصنا ايكغيك سكوند، يعني غنحسبوا الاشتقاق ديال هذا جوج مرات. مزيان، نبداو بايكغيك بريم. ايكغيك بي بريم دو اكس غنحسبوها شحال يساوي لنا. الوغ شوف معايا، الوغ هادي فونكسيون وهادي فونكسيون، يعني هادي في هادي، يعني الاشتقاق ديال هادي الاشتقاق ديال الفا اكس اس 3 زائد بيتا اس 3 فاش في اكسبونونسيال اكس زائد هذه القيمه ديالها الفا اكس اس 3 زائد بيتا اكس او كاري فاش في الاكسبونونسيال اكس. سي تري بيان. الاشتقاق ديال هذا شحال كيساوي؟ الاشتقاق ديال هذا غيعطينا الفا كونستانت، هاد 3 تنزل يعني 3 الفا اكس او كاري. مزيان، زائد 3 تنزل، واش 3 ولا جوج؟ جوج. هادي راه جوج، يعني جوج غتنزل جوج بيتا اكس كلشي فاش مضروب في اكسبونونسيال اكس. دونك هنا نعملو بالاكسبونونسيال اكسبونونسيال صافي. غتعطينا زائد الفا اكس اس 3 زائد بيتا اكس او كاري في الاكسبونونسيال اكس. سي تري بيان. كاين ما نحسبو هنايا الاو كاري مع الاو كاري، ولكن بيتا مع بيتا، دونك هنايا خليها بحال هكا. الوغ دابا نحسبو ايكغيك سكوند، ايكغيك بريم سكوند، يعني نشدو هذا نعاودو نشتقوه. اشنو كيساوي؟ كيساوي لنا الشاق ديال هذا. يلا الشاق ديال هذا اون ديريكتومون، يعني 3 كونستونت، هاد جوج تنزل، جوج في 3 يعني 6 الفا في اكس. سي تري بيان. زائد نساو الاقواس ما نساوهمش، الشاق ديال اكس هي واحد يعني جائز جوج بيتا زائد الاشتقاق ديال تبع معايا الاشتقاق ديال اكس اس 3 هي 3 الفا اكس او كاري زائد هاد جوج غنزلوها في بيتا اكس ديالنا هكاك فاش في الاكسبونونسيال اكس. مزيان،
ما نساوش زائد اش، زائد. هاد التعبير في الاشاره ديال ليكسبونونسيال هو ليكسبونونسيال، يعني هاد التعبير هذا دونك هذا غنجيبوه هنايا في الاكسبونونسيال اكس. سي تري بيان. هاكا دابا خاصنا نحسبوا هادشي كامل، نحاولوا اننا نشوف واش كاين شي حاجه ما يتحسب هنايا. عندك مع هذا هادي كاين ما يتحسب، هادي مع هادي وي نحسبوها. عندك بيتا بوحدها ما كايناش، الفا اكس او بيتا. دونك نحاولوا اننا نشدو ونروبلاسيو هادشي كامل هنايا ونشوفوا النتائج شحال تعطينا. صافي. الوغ شو معايا إيكغيك سكوند. الوغ شو معايا دونك غنشدو هادي إيكغيك سكوند ناقص جوج إيكغيك بريم زائد إيكغيك كتساوي لنا ستة إكس زائد جوج إكسبونونسيال إكس. سي تخي بيان. إيكغيك بريم هاهي غنشدو هادي نشدوها بي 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 تعطينا هاد النتيجة هادي نروبلاسيوها بهاد النتيجة. يلا شو معايا شحال تعطينا؟ تعطينا ستة. دونك نصغرو كتابتنا نشوف واش كيبان لكم هنايا، باش هنايا سي بيان. هنشوف نصغرو كتابتنا لان هادشي هادي كونطوي شويه. ستة الفا اكس زائد جوج بيتا زائد تلاتة الفا اكس او كاري زائد جوج بيتا اكس. سي تري بيان. الو نكملو زائد نعملو بليكسبونونسيال هنايا. صافي. زائد هاد القيمة تلاتة. دونك هنايا باش نتأكدو وي زائد هاد القيمة تلاتة الفا اكس او كاري زائد جوج بيتا اكس زائد الفا اكس اس تخوا زائد بيتا اكس او كاري. هادشي كامل فاش في ليكسبونونسيال اكس. سي تري بيان. احنا حسبنا إيكغيك بريم عطاتنا هادي. الوغ دابا غنضربو هادشي في جوج، يعني ناقص جوج فاش يرسى معايا ناقص جوج في إيكغيك في هادي، يعني كلشي غنضربوه في ناقص جوج، يعني نقدرو دونك هادشي كامل في ناقص جوج. دونك اشنو غنديرو؟ هي في هادي، يعني هادي هي تلاتة الفا اكس او كاري زائد جوج بيتا. كاين علينا اون ديريكتومون نضربو ولكن معليش زائد الفا اكس اس تخوا زائد بيتا اكس او كاري في ليكسبونونسيال اكس في إيكغيك بريم ياك زائد إيكغيك. هاكاك يعني هادشي زائد إيكغيك. فين راه إيكغيك؟ هي هادي، يعني زائد الفا اكس اس تخوا زائد بيتا اكس او كاري كلشي اكسبونونسيال اكس كيساوي لنا اش؟ كيساوي لنا ستة اكس زائد جوج اكسبونونسيال اكس. اشنو كنلاحظوا كاين واحد العامل مشترك هو ليكسبونونسيال اكس. هنا راه عندنا تساوي، ها هي شوف ليكسبونونسيال اكس هنا مع ليكسبونونسيال اللي عملنا تعطينا ليكسبونونسيال اكس ونختزلوها مع هاد ليكسبونونسيال اكس. صافي. ها ليكسبونونسيال اكس مشات لنا. صافي. بقى لنا هادشي دونك نحسبوه. دونك هادي خاصك تحسبوه ضروري نحسبوه. يلا تبع معايا. الوغ غنحاولوا نشرو. يلا سير نكتبو هادي، يعني عندك ستة الفا اكس زائد جوج بيتا زائد تلاتة الفا. دونك واش كاين ما يتحسب بعدا هنايا؟ نشوف واش كاين ما يتحسب. الوغ عندك اكس اللي فيهم اكس اللي فيهم الفا اكس الفا اكس الفا اكس الفا اكس الفا لا ما كايناش. الفا اكس اس 2 ها هي الفا اكس اس 2 مع الفا اكس اس 2، يعني هادي مع هادي غتعطينا ستة. مزيان. هادي مع هادي هي هادي بيتا مع هادي تعطينا ربعة. مزيان. سي تري بيان. دونك حنايا غنجيو لهنايا غتعطينا ستة الفا اكس زائد بيتا بوحدها ما كايناش دونك زائد جوج بيتا. هادي مع هادي قلنا تعطينا ستة زائد ستة الفا اكس اس 2. هادي مع هادي تعطينا ربعة زائد ربعة بيتا اكس. هادي مع هادي غتبقى هادي مع هادي، يعني الفا اكس اس 3 زائد بيتا اكس او كاري.
سي تري بيان. ناقص شوف اون ديريكتومون ضرب لي في جوج في 3 6 الفا اكس اس 2 ناقص جوج في هذه يعني ناقص 4 بيتا اكس. هذه في هذه يعني ناقص جوج الفا اكس اس 3. هذه في هذه يعني ناقص جوج بيتا اكس اس 2. سي تري بيان. زائد الفا اكس اس 3 زائد بيتا اكس او كاري. سي بيان. اش كيساوي لنا هادي 6 اكس زائد جوج. اجي دابا الا كاين ما نشطبو. سي تري بيان. الوغ شوف معايا مزيان. 6 الفا اكس 6 الفا اكس 6 الفا اكس 6 الفا اكس ما كايناش. الوغ هادي تمشي مع هادي. هي 6 الفا اكس اس 2 6 الفا اكس اس 2 مشات. 4 بيتا اكس هي 4 بيتا اكس مع ناقص 4 بيتا اكس. سي تري بيان. يلا لاحظ معايا. لاحظ شوف معايا هنايا الفا اكس اس 3 مع الفا اكس اس 3 شحال تعطينا جوج الفا اكس اس 3 ناقص جوج الفا اكس 3 صفر. يعني هادو غنديرهم بالكحل. ها انت الفا اكس اس 3 زائد الفا اكس اس 3 تعطينا جوج الفا اكس اس 3 ناقص الفا اس 3 يعني تعطينا صفر. لا ميم شوز هنايا الفا ها نتوما نديروها بلون اخر. ها هي بيتا اكس او كاري مع بيتا اكس او كاري تعطينا جوج بيتا اكس او كاري ناقص جوج بيتا اكس او كاري تمشي. دونك غيبقاو هذا الشيء اللي غادي يبقى لنا هنايا. دونك غتبقى لنا 6 الفا اكس زائد جوج بيتا. مزيان. شنو كتساوينا 6 اكس زائد جوج. سي تري بيان. دابا اش كتقول لنا المعادله هنايا؟ كتقولك اللي مضروبين في الاكسات في هذا الاتجاه كيساويو اللي مضروبين في الاكسات في هذا الاتجاه واللي ما مضروبينش في الاكسات في هذا الاتجاه كيساويو اللي ما مضروبينش في الاكسات في هذا الاتجاه. وكنتكلوا واحد النظمه هكا. اللي مضروبين في اكسات هنا شكون هما هادو. الوغ ها هي 6 اكس مع 6 الفا اكس صافي. يعني تعطينا هنايا 6 الفا كتساوي لنا 6. سي بيان. اللي مضروبين في الاكسات راه كيتساويو واللي مضروبينش راه كيتساوي. يعني جوج بيتا راه كتساوي لنا جوج. يلا هنايا يعني الفا هنايا كتساوي لنا 1 6 على 6 وهنا بيتا حتى هي 1. هكاك حنا جبدنا الفا وبيتا. سي تري بيان. دونك يعني لا سوليسيون بارتيكوليير هي y دو بي دو x. اش كيساوي لنا x اس 3 زائد x او كاري اكسبونونسيال x. حنا جبدناه بدون الوغ بلا ما نخدموا لي ميثود اللي قرينا. دونك هنايا اون ديريكتومون اللي عاطيه لنا. حنا المهم هو جبدنا الفا وبيتا. حنا جبدناهم حنا لقينا لا سوليسيون بارتيكوليير صافي. الوغ بما ان جبنا سوليسيون بارتيكوليير هادشي اللي مطلوب عندنا في الكيستيون 2. قالك ديتيرميني لا سوليسيون جينيرال. شي سامبلومون لا سوليسيون جينيرال وهو سادي نجبدو لو ريزيدغ دو ايكواسيون هوموجين بلس لو ريزيدغ دو ايكواسيون بالنسبه بلس لا سوليسيون بارتيكوليير صافي. الوغ غنحطوها هنايا. السؤال الثاني ياك بعدا السؤال الثالث وي قالك ديتيرميني الحل ديالنا y دو x. اش كيساوي لنا y ديال هوموجين بلس y ديال سوليسيون بارتيكوليير يعني سميناه p دو x. الوغ شحال كيساوي لنا y دو x؟ كيساوي لنا هنايا c1 بلس c2 في x اكسبونسيال x زائد x أس 3 زائد x أو كاري في ليكسبونسيال x. هنا عامل مشترك يعني y دو x كتساوي لنا c1 بلس c2 x ياك زائد x أس 3 زائد x أو كاري اكسبونسيال x. C'est très bien. Avec un C1 et C2 appartient à R. Ça fait. C'est très bien. Les nombres constantes C1 ou C2 appartient à R. C'est très bien. Donc on va voir. Alors نكملوا. سامبلومون هذا هو السؤال الثاني. حنا درنا لا سوليسيون جينيرال حنا حسبنا. دونك السؤال 4 اخر سؤال.
الوغ اخر سؤال قالك تروفي لا سوليسيون دو ايكواسيون جوج، يعني سوليسيون جينيرال اللي كيفريفي لنا ان ايكغيك زيرو كيساوي لنا واحد، ايكغيك بريم دو زيرو كيساوي لنا جوج. يعني هنا المطلوب هو نجبدو هاد لا كونستونس سي 1 و سي 2. صافي سي تري بيان. حنا عندنا ايكغيك، ها هو ايكغيك دو اكس، ها هو. حنا دابا خاصنا ايكغيك بريم، يعني نشدو هذا نشتقوه. سي تري بيان. الوغ اول حاجه نشتقو ايكغيك بريم دو اكس. شحال كتساوي الاشتقاق ديال هذا؟ اش كيساوي؟ كيساوي الاشتقاق ديال هذا، يلاه حسب. الاشتقاق ديال سي صفر، الاشتقاق ديال هذا يعطينا سي 2، الاشتقاق ديال هذا 3 اكس او كاري، الاشتقاق ديال هذا جوج اكس. فاش مضروب الاشتقاق ديال هذا في ليكسبونسيال اكس، زائد هاد القيمه هادي سي 1 بلس سي 2 اكس بلس اكس اس 3 بلس اكس او كاري في الاكسبونسيال اكس. سي بيان كتساوي لنا، سي بيان هادشي. دونك اشنو درنا دابا؟ درنا الاشتقاق هذا في هذا وهذا في الاشتقاق ديال ليكسبونسيال، هو ليكسبونسيال. سي سامبلومون هو الاشتقاق ايكغيك بريم. دابا نعوضو في لا سوليسيون ديالنا، يعني ايكغيك زيرو اشنو كتساوي لنا؟ غنعوضو الصفر، يعني تعطينا هذه الصفر مشات والصفر يعني واحد، يعني تبقى لنا سي 1. يعني شحال كتساوي لنا؟ قال كتساوي لنا واحد. احنا جبدنا سي 1. دابا سي 2 نجبدوه من ايكغيك بريم زيرو. يلا هذا غتمشي للصفر، هذه غتمشي للصفر، هذه صفر يعني واحد، هذه مشات لنا الصفر، هذه مشات لنا الصفر، صفر تبقى لنا واحد. يعني تبقى لنا سي 2 زائد سي واحد. شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا جوج. سي تري بيان. دونك هنايا شنو عندنا؟ عندنا سي 1 كتساوي لنا واحد، و سي 2 زائد سي 1 كتساوي لنا جوج. من هنا كنستنتجو ان سي 1 كتساوي لنا واحد، ونعوضو هنا واحد الا جبناه لهنايا، يعني سي 1 سي 2 شحال تساوي لنا؟ جوج ناقص واحد يعني واحد حتى هي. سي تري بيان. سي جوج كتساوي لنا واحد. يعني لا سوليسيون جينيرال حنا لقيناها، لا سوليسيون ديكواسيون كتكتب على شكل التالي. فين راه السوليسيون ديالنا؟ هي هذه، كتكتب على شكل y دو اكس كتساوي لنا سي 1 هي واحد زائد سي 2 حتى هي واحد، يعني اكس زائد اكس أس 3 زائد اكس او كاري. الوغ سي تري بيان. هذا هو لا سوليسيون جينيرال نتاعنا. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي ديال ليكزام. كيما شفتو اكزام بسيط بزاف. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في لي لايف جديد ان شاء الله في الحصص الجايه ان شاء الله، بالنسبه للالجبر وبالنسبه الالكتروستاتيك الكتروسينيتيك اكسيتيرا الاوبتيك. الوغ غنشوفو توت لي موديل ان شاء الله ديال الاس 2 والاس 4 حتى هي. نشوفو بعض لي موديل بحال اكزومبل بحال اناليز. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.